وجايبه لكم وصفه من الزمن الجميل، حاجه كده تفكرنا بايام زمان. ايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ مش يستحق التجربة؟ بجد حاجة كده شغل فاخر من الآخر. وتعالوا معانا السميد ده ونكسره كده ونشوفوا الجمال بتاعه. شايفين هشش قد ايه؟ احلى دقة بالسميد. وقبل ما نبتدي الوصفة، اللي اول مرة بيشوفني، انا اسمي سامية. اشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد. ولو عجبكم السميد لايك وشير، ويلا بينا على الوصفة. وهنعمله دلوقتي السميد بتاعنا بطريقة سهلة وحلوة قوي. ده معانا نص كيلو دقيق، يعني 3 كوبايات ونص معيارية منخولين. معانا معلقة كبيرة خميرة، ومعانا معلقة صغيرة سكر، ومعانا رشة ملح. ونقلب المقادير دي كلها على بعضها كده. لو الخميرة بتاعتك مش واثقة فيها، يبقى تحطي السكر على الخميرة على شوية مية دافية وتسيبيهم لحد ما تشوفيهم يتفاعلوا مع بعض ولا لا. ومعانا كوباية ونص مية، مش هنحطهم كلهم مرة واحدة، هنحطهم بالتدريج ونشوف هياخد مية قد ايه مننا. انا كده حطيت الكوباية وهنبتدي نعجن. نص كوباية هحطه بالتدريج. كده انا حطيت الكوبايه ونص كلها، وكده انا ضفت 3 معالق زيت. بعد العجينه ما اتعجنت زودت 3 معالق زيت. وكده العجينه بتاعتنا خلصت. شايفين طريه ازاي وناعمه ازاي؟ اهم حاجه في العجينه انك لازم تخدميها كويس قوي، ان كان في العجان ولا بتعجني بايدك. ودلوقتي هنحطها في البوله وهنسيبها ونغطيها ونحطها في حته دافيه، ولما يتضاعف حجمها نبتدي نشكل فيها. شايفين العجينه بتاعتنا خمرت وبقت قد ايه؟ اكتر من الدبل. شايفين شكلها؟ دلوقتي هنهبطها شويه كده وهننزل العجينه كده ونبتدي نفرد العجينه، نعملها مستطيل. وهنجيب القطاعه ونقطعها رفيعه بالشكل ده. هنقطعها كده وهناخد واحدة واحدة من اللي احنا قطعناهم دي ونبتدي نبرمهم على قد ما تقدري. اعمليها رفيع الشكل ده. انا بقى عندي سمسم هنا، انا حاطه عليه سيرب وعجناه ببعضه كده، وبستخدمه في الحاجات اللي زي دي علشان يلزق، لان لما بتحطيه ناشف كده ما بيلزقش او بيقع تاني من العجينه. لكن كده مش هيقع. يا تحطي عليه سيرب يا اما تحطي شويه ميه. شايفين بقى العجينه كده؟ انا معايا الصينيه بتاعتي هنا صغيره، هحط الصينيه كده. هنعملها 2. بصي هنعمل 1 كده، نعملها مربعين. هي مش هتبقى مربع قوي كده، ونقصها ونعمل كده ونقصها. والعجينه معاكي طريه وحلوه قوي، يعني العجينه سهله قوي معانا اهي. شايفين؟ نعمل كمان واحده بالشكل ده. طريقه سهله وحلوه قوي وبتدينا نتيجه جميله خالص. وهنعمل اشكال مختلفه، وانت اعملي الشكل اللي يعجبك بالطريقه اللي هتعجبك، وهنوريكي الاشكال كلها في الاخر خالص. وادي الصينيه هنعمله المربعه التانيه كده كده. هنسيب بينهم فراغ شويه علشان هيخمر قوي بعد كده.
وهنكمل الباقي كله بالشكل ده وهنوريه لكم. وادي الشكل الاولاني. دلوقتي العجينة خمرت، شايفين خمر واتضاعف ازاي؟ هنوريكم طريقة تانية للسمسم تبقى اسهل ليكم لو تحبوا يعني. هنجيب هنا معلقة سيرب او معلقة عسل، وهنحط عليها معلقة مية وكده، بس تخلي بالك وانت بتدهني عشان ما تهبطيش الخمر بتاعها. بتدهني كله بالشكل ده. ودلوقتي انا مولعة الفرن على اعلى درجة، ونحطه والفرن يكون سخن قوي. ولو لقيتيه اتحمر ومن الوش لسه ما اتحمرش، ممكن تولعي الشوايه. بعد ما دهناها بالسيرب او العسل على ميه، هتيجي رش عليها السمسم بالشكل ده، هيلزق فيها السمسم، شايفه؟ ولما بتمسحيه كده بيديله شكل لمعة، بيبقى شكله حلو قوي. وده شكل السميد بتاعنا بعد ما طلع من الفرن. شايفين الجمال؟ شايفين شكله؟ وادي التانية دي دايرة، وديت اللي هي شباب. وشايفين شكله جميل ازاي بعد ما طلع من الفرن؟ كده خلصنا الكمية بتاعتنا، خلصناهم خبيز. وشايفين الجمال؟ وعطانا كمية حلوة، وعملنا اشكال مختلفة واحجام مختلفة. بجد عطانا كمية حلوة قوي. شايفين الجمال؟ بجد تحفة وموفر جدا وحلو جدا. واحنا عملنا الدق، يبقى لازم نعمل السميد. ولو عايزاه طري بيبقى تخين زي دي وما بتحمرهوش جامد. عايزاه ناشف يبقى بترفعيه قوي زي دي كده، وتخليه يتحمر زي ايه، زيادة تحمير شوية. وايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ مش بجد طعم وريحة؟